إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم وأقدم لكم الموقع الإلكتروني الجديد ديالنا www.toyorna.com. دونك تتكتب Toyorna سي TOYOURNA.com، وهذا أول موقع إلكتروني في المغرب خاص ببيع وشراء وتبادل جميع طيور الببغاوات بأصنافها، وجميع طيور الزينة، وجميع طيور الغناء أو الطيور المغردة إلى آخره. علاش أول موقع إلكتروني؟ لأنه كاين بزاف ديال المواقع الإلكترونية اللي تعرضوا البيع والشراء، ولكن تعرضوا البيع والشراء ديال الحيوانات بصفة عامة، ما فيهاش اختصاص ديال الطيور فقط. وإضافة إلى ذلك تحطوا حتى مثلا بيع وشراء العقار، السيارات إلى آخره. وهذا ولهذا يعني احنا تنعتبر هذا الموقع هو الموقع الأول والوحيد لبيع وشراء يعني الطيور، الببغاوات وطيور الزينة والطيور المغرضة. يعني هو الموقع الوحيد اللي في هذا الاختصاص. كيف بدأت الفكرة ديال إنشاء الموقع؟ يعني صراحة بعد ما تناقشت مع كثير من الإخوة يعني في جميع ربوع المملكة عبر وسائل التواصل الاجتماعي بطبيعة الحال، حول كثير من المشاكل التي تروج في هذا الميدان. من بينها مثلا شحال من واحد فينا مثلا تيبغي يبيع شي طائر من الطيور ديالو ما تيلقاش من يبيعو. ماشي يعني قلة الشاري، ولكن ما تيلقاش اللي يعرف قيمة الطائر. وشحال من واحد فينا يعني في المقابل تيبغي يشري شي طائر وبحكم انه مثلا مبتدئ تلقى شي طائر تيشريه بشي ثمن غالي، ومن بعد تيتبين له بانه بالدارجه ديالنا قولوه. كاين عاوتاني اشكال اخر، هو شحال من واحد مثلا فينا تيبغي يبيع الطيور وما عندوش مثلا الوقت، او لا يعني ما عندوش الوقت يمشي السوق، او لا السوق بعيد عليه، او لا مثلا بالنسبه ليه مثلا السوق نقطه سوداء. يعني شحال من واحد فينا مثلا ما تيزعمش يبيع سلعته في السوق، تيقول ما غاديش نقدر ندللها كيف ما تنقولوا بالدارجه. وايضا مثلا كيف ما قلنا سابقا بانه شحال من واحد فينا تيبغي يشري شي طير وما تيلقاش، وخصوصا ملي تيكون شي طير يعني شي حاجه قليله مثلا في المغرب. مثلا تلقى شي نوع من الطيور، خصوصا طيور الزينه او طيور الببغاوات، تلقى مثلا شي نوع قليل ما داخلش بزاف في المغرب، وكاينين الناس اللي عندهم وتيبغيو يبيعوا، هذوك ما تعرفوش لمن يبيعوا، والاخرين اللي تيبغيو وما تعرفوش فين يلقاوه. وكاين عاوتاني واحد ما نسوهمش يعني المولوعات، يعني اللي هما النساء. تلقى البنات مثلا مولوعين بهذه الهوايه، ولكن للاسف ملي تيحتاجوا يشريو شي طائر ولا يبيعوا شي طائر ما تيقدروش يمشيو للسوق لانه تيخافوا بصفه عامه. احنا يعني لقينا بزاف ديال الاشكاليات ودرسنا بزاف ديال المشاكل، وحاولنا يعني نضبطوا كلهم هاد المشاكل هادو في الموقع الالكتروني ديالنا. حاولنا نخرجوا شي حاجه اللي نحلوا بها، حتى لما حليناش هاد المشاكل كلهم نحلوا اغلبيه المشاكل، يعني نقصوا من المشاكل. ايضا غادي يجي مثلا واحد البعض منا وغادي يقول لك ودي راه كاينين مثلا دي بلاتفورم مثلا بحال الواتساب، سورتو في لي جروب واتساب ولا فيسبوك، لي جروب فيسبوك كاينين الناس يعني كاين دي جروب اللي حاطين البيع والشراء ديال الطيور. ما نقول ليه وي نتفق معاك، كاينين وي الجروبات يعني عندهم ميزات اللي هما زوينين، ولكن عندهم في نفس الوقت عندهم دي بتي ديفو. يعني مثلا تتلقى مثلا جروب خاص ببيع وشراء لي بيروكي، او جروب خاص ببيع وشراء طيور الغناء، جروب خاص
ببيع وشراء مثلا طيور الزينه الى اخره، او لا تتلقى جروب جامع جوج ديال الاصناف. يعني ما تتلقاش شي واحد اللي فيه كل شيء. هذا باش مساله اخرى تتلقى مثلا جروب لبيع وشراء مثلا الطيور في اكادير، لبيع وشراء طيور في مراكش، لبيع وشراء طيور في الدار البيضاء. وتتلقى هذوك الناس يعني تيحطوا الاعلانات ديالهم بشكل عفوي، ما بغيش نقول عشوائي ولكن نقدر نقول عفوي. مثلا تيجي الشخص تيصور مثلا الطائر ديالو وتيكتب من تحته ذكر 450 درهم. انت فاش تشوف الصوره تتعرف بانه راه هذاك راه يساجي دو ان مال كالوبسيت بغى يبيعو مولاه مثلا ب 450 درهم. يجي الشاري مثلا ما تيطيحش على ديك لانونس. علاش؟ سورتو مثلا اللي تيكون شي جروب تري اكتيف، اش تيوقع الناس تيجيو تيحطوا دي زانونس موراه وتيولي هذاك لانونس ديالو تديكالا بزاف. انا جيت بغيت نشري مثلا هذاك الطائر بالضبط لانه هو اللي يناسبني، ما تلقاش. دونك انا شنو هو الريفلكس ديالي؟ هو تندير اون بوتيت ريشيرش سور فيسبوك. دونك تندير مثلا ذكر كالوبسيت او تنكتب هي كالوبسيت وتعطيني كلهم لي زانونس اللي فيهم كالوبسيت الا لانونس ديال هذاك السيد، او لا الا لي زانونس اللي ما فيهمش اكثر عدد المعلومات، لانه لو مو كلي كالوبسيت ما حطوش هو في لانونس ديالو. وهذا باش مساله ديال خصك تكون كونيكتي اون طون ريال، زعما مراقب هذوك لي زانونس شاك مينوت شاك هذا الى اخره. دونك ماشي بحال مثلا حط مثلا بخلاف الموقع ديالنا. الموقع ديالنا مثلا راه ممكن تحط الاعلان ديالك وفي لو ديبو دانونس او لا وضع الاعلان. هنا عندي مجموعه ديال المعلومات اللي خصني نحط في الاعلان. دونك تنكتب عنوان الاعلان، تنختار التصنيف واش زعما من ببغاوات او لا طيور الزينه، طيور الغناء، انواع اخرى، مأكولات الى اخره، نوع الطائر الا كان طائر، نوع الاعلان للبيع، الشراء، التبادل، العرض مجانا واخا لوبسيون ما عرفتش غادي تخدم ولا لا. المهم بغيف البحث عن مفقود، وهاد لوبسيون هادي غادي نعاود نرجع لها من بعد. من بعد يعني ممكن نحدد مكان المعلن، يعني جهات مثلا الدار البيضاء، مثلا مدينة مثلا الدار البيضاء، نقدر نعمر حتى المنطقة بالضبط. من بعد عندي معلومات أخرى نحطهم، والصورة يعني الصور ضروري نحط الصور. من بعد تنسجل، وهاد المعلومات هادو هما اللي تيعاونوني من بعد فاش يعني تيعاونوا الشاري باش يلقى بسهوله الاعلان ديالي عبر لو موتور دو ريشيرش، يعني محرك البحث. هنا الشخص اللي تيبحث على شي طائر مثلا تيكتب كلمه البحث مثلا كالوبسيت، تيختار الصنف مثلا ببغاوات، من بعد تيختار نوع الاعلان مثلا للبيع، وهناك خيارات اخرى. ومن بعد تيكليكي على لو بوتون ريشيرشي، تيحط ليه لا ريشيرش بيان سور ان فونكسيون ديال هاد المعلومات اللي حط هنايا. غادي يعطيني يعني في المغرب كاملو كاع اللي حط اعلانات للبيع من صنف الببغاوات. دونك عندنا كالوبسيت، عندنا بيروكي دامازون كالوبسيت، بيروش كالوبسيت باردون، les inséparables, etc., etc., etc. Donc les inséparables, un gris de Gabon الى اخره. من بعد يقدر نمشي في البحث بعيد، يعني بغيت انا مثلا شي نوع ديال الطيور وبغيتو مع الشخص اللي كاين في جهه الدار البيضاء او لا مدينه الدار البيضاء، جهه الدار البيضاء في مكان الدار البيضاء، او لا مثلا في جهه الدار البيضاء باردون في الجديده. نقدر كاع نمشي بعيد ونحدد مام لا زون لا بلو بروش. bref نقدر نبقاو في هذا النيفو الببغاوات للبيع وندير البحث وتعطيني هي الناس اللي حاطين. بون انا نختار مثلا باردون نختار هنا ما عطاني والو. علاش؟ لانه كيف ما قلنا لو سيت باقي جون، لو سيت باقي جديد، صافي دابا واحد 3 4 جور باش لونسيناه، وبالتالي ما فيش معلومات بزاف، يعني فيه قلال
دونك هنايا ملي حطيت فقط يعني جهة الدار البيضاء، حطيت الدار البيضاء عطاني الاعلانات ديال الناس اللي حاطين اعلاناتهم من الدار البيضاء. نقدر نمشي مثلا بعيد، نقدر ندير مثلا نحط ليا كو الاعلانات اللي الناس قابلين يفوضوا في الثمن. مثلا شي واحد حط الثمن وحط معلومه بانه ممكن يتفاوضوا في الثمن، دونك الى كوشيت هادي تيقلب تعطيني كو الناس اللي قابلين يتفاوضوا في الثمن، او لا الناس اللي حاطين في الاعلانات ديالهم الصور، حيت كاين الناس مثلا اللي تيحط الاعلان وما تيحط الصوره. دونك هنايا تيفلتري كو باغ الناس اللي حاطين الصوره. وهنايا نستغل الفرصه باش نقول بانه لازم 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 على اي واحد بيحط في اعلان ضروري يحط المعلومات اللي هما مهمه، ولكن ما ينساش لا فوتو، حيت ما كاينش شي واحد تيشري شي حاجه ما شافهاش. وحبذا تحط حتى الثمن حتى هو، لانه فاش تحط الثمن غالبيه الناس مثلا يقدروا يزعموا يدخلوا لانونس باش يشوفوا لو ديتاي اكثر ويتواصلوا معاك من بعد. هذا كله هي باش نبينوا يعني لافونتاج ديال لو موتور دو ريشيرش في ان سيت، والميزه ديالو مقارنه مع لا ريشيرش في لي جروب. وهنا تنحل واحد القوس اخر وتنقول بانه لحد الساعه ما لقيتش الا جروب واحد في الفيسبوك اختصاصي في البحث عن مفقود في صنف البيروكي. يعني مثلا شي حد تودر ليه شي بيروكي تيحط الاعلان ديالو مع التصاور في هذاك الجروب، والناس اللي لقاوه راه تيتصلوا به. هنا غير باش نقول بانه يعني راه مهم هاد لوبسيون حنا درناها في لو سيت ديالنا. بالنسبه للناس خصوصا اللي تيتضروا لهم لي بيروكي ولا اللي تيخافوا تيهربوا الى اخره، ولا شي واحد تيكون مثلا لاول مره تيعلموا الطيران تيهرب ليه، يعني بالطريقه الكلاسيكيه هو الناس اللي تيكونوا عارفينه تيخرج به القهوه تيدور به عارفينه صحابو، هذا تيقول ليه فوالا راه لقيناه عند فلان او لا بان ليا في هذه المنطقه. ولكن في المواقع الالكترونيه ديالنا حاولنا باش نديروها باش تكون حتى لا زون دو ريشيرش بلو لارج، وبالتالي يكون لو سيت يعني قدم خدمه كبيره لهاد الناس اللي تيمشيو لهم الطيور ديالهم، خصوصا لي بيروكي، لانه تنعرفوا بانه اي واحد مشى ليه كناري بطبيعه الحال ما غاديش يحط اعلان عن مفقود. الوغ في الموقع الالكتروني ديالنا فيه بزاف ديال الاضافات. يكفي بانه يعني الا سمحتوا لي نقول بانه غادي يكون ان شاء الله عنوان لمحبي الطيور في المغرب. يعني الى لو سيت يعني تعرف والناس دخلوا ليه بزاف الى اخره، غادي يولي اي واحد بغى يشري بغى يبيع بغى الطيور مثلا لي زاكسيسوار الى اخره، اي واحد غادي يقول فوالا راه كاين ان سيت طيورنا كي سبيسياليزي في هذه المساله هذه. الموقع كما وريتكم راه ساهل يعني لا في التصفح ولا في البحث ولا حتى في وضع الاعلانات. فوالا دونك كما قلنا انا غادي يعني عاود فكرت واحد المساله داخله في الاضافات، هو بانه عندنا حنايا واحد شي اضافات خدامين عليهم بدا نديفلوبيو فيهم، يعني غادي يخرجوا ان شاء الله في القريب العاجل ان شاء الله. وكاينين شي وحدين يعني درسناهم ولكن مازال ما غاديش نخرجوهم لاعتبارات من بينها خاص لازم لو سيت يكون عليه اقبال باش ممكن حتى حنايا يعني نتحفزوا باش نعطيو فيه بزاف. بالنسبه مثلا لي زوبسيون اللي خدامين فيهم هو، وهذه الميزه تبان لي انايا مهمه بالنسبه للبيع والشراء عند مثلا انا مثلا تنقلب على شي طير تلقى مثلا واحد البائع تنشري من عنده تيدوز لو كونتاكت بيني وبين البائع مزيان، تنشوف السيد معقول تنخلصو تندي السلعه تتعجبني. نهار تنحتاج
شي طير اخر تنعاود نرجع عند نفس السيد، يعني من البديهي ما غاديش نقدر نبدلو لانه جربت سلعته. كذلك فاش تنحتاج المره الثالثه المره الرابعه تيجي مثلا شي حد صاحبي بغى شي حاجه تنقول له فوالا راه كاين واحد السيد دو كونفيونس الى اخره. الوغ كيفاش ترجمنا هذا الشيء حنا في لو سيت ديالنا؟ هو غادي نحطوا ان شاء الله واحد الميزه ديال تقييم البائع. يعني كيفاش تقييم البائع؟ يعني اي واحد مثلا شرا من عند شي حد عنده امكانيه باش يحط ليه تقييم من 1 حتى ل5 حسب التواصل ديالو معاه، حسب الثمن، حسب الجوده. يعني غادي يجي مثلا يدير التواصل كيفاش داز معاه من 1 على 5، الثمن من 1 على 5، الجوده من 1 على 5. وبالتالي يعني بهذا الشيء تنوليو من جهه يعني تنقولوا لواحد اخر مورانا فوالا الا كنتي بغيتي تقدا حاجه مزيانه راه من عند هذا السيد. دونك اي واحد بغى يشري تيولي باغمي لي كريتير اللي تيقلب عليهم هو التقييم ديال البائع. ومن جهه اخرى تنتفاداو القوال في البيع والشراء. يعني مثلا شي بائع ماشي معقول ما تيجاوبش، او مثلا شي بائع تيبيع شي سلعه بشي ثمن خيالي، وسورتو في الناس اللي هوات ولا الناس مثلا اللي مبتدئين. يعني بالنسبه لينا حنايا السيت تيحمي هاد الناس، تيحميهم، ماشي تعطيهم ان غارونتي، ولكن تيوريهم من خلال هاد الميزه هذه تيوريهم الناس اللي ممكن يختاروا باش يشريو سلعتهم. بديهي بانه انا الا بغيت نشري سلعه غادي نشوف شي حد اللي تيبيع الجوده وتيبيع بثمن معقول وتيبيع والتواصل معاه مزيان. فوالا وهاد الميزه هذه يعني انا اظن واكاد اجزم بانه هذا هو الموقع الوحيد اللي فيه من نوع لي زانونس. يعني كاينين هاد الميزه في مواقع بزاف ديال البيع والشراء، خصوصا مواقع البيع والشراء. تنشوفوا لي زافي ديال لي زاشتور. ولكن بالنسبه للمواقع ديال لي بتيت انونس ما فيهمش تقييم البائع. يعني هذه ميزه واضافه جميله في الموقع الالكتروني ديالنا. كيف ما قلت لكم لي زوبسيون كاينين بزاف. يعني كاين شي حاجه اللي تندرسوا فيها باش نحطوها، وكاين شي حاجه اللي غادي تكون مستقبلا، وكاين شي حاجه اللي غادي تحط ان شاء الله في القريب العاجل. وهذا الشيء كامله باش يعني نقللوا من المشاكل ديال البيع والشراء، وباش نخدموا بيناتنا اكثر وننجحوا بنجاح الموقع الالكتروني ديالنا. هنا تنقول مثلا بالنسبه للناس اللي عندهم دي بتي تلفاج، يعني اللي عندهم دي بتي تلفاج في السطح دايرين قفز كبير كالوبسيت، ولا دايرين مثلا واحد العدد ديال لي زانسيبارابل، دايرين واحد العدد ديال طيور اخرى الكناري الى اخره، ما عندهمش امكانيات باش يديروا محل ويبيعوا فيه ويشريوا. فالموقع الالكتروني ديالنا لا تسجلوا فيه راه كاينه امكانيه باش يحطوا سلعتهم بحال كيف تيحطوها في الحانوت، وبالتالي وبالتالي تتولي عندهم بحال ان بوتيك اون لين، ممكن من خلالها يبيعوا سلعتهم. وهذا لافونتاج راه كاين عند الناس اللي عندهم مثلا المحلات التجاريه ولكن ما عندهمش امكانيه باش يحطوا شي موقع الكتروني، يعني يقادوا شي موقع الكتروني يحطوا فيه سلعتهم. هذا يعني هذا الموقع تيخول لهم يعني من بعد التسجيل عندهم امكانيه باش يحطوا كاع سلعتهم في الموقع الالكتروني ديالهم. وبالتالي فاش يدخلوا مثلا تيجي شي واحد شاري تيشوف الموقع مثلا الى اخره، تيشوف مثلا سلعه عجبته، مثلا بالنسبه لهاد لانونس عجبتني تنكليكي عليها تيبان لي مثلا لانونس اتوندي بون الثمن الى اخره، عفوا تتبان لي الصوره، تيبان لي معلومات على لانونس للبيع كوكتيل مدريسيد ايتترا افيك بلوس دو ديتاي. هنايا ثمن البيع، الاسم كامل معلن. هنا كي تنشوفوا الهاتف يعني مخفى
حتى تنكليكيو على اظهار هذا باش تيبان باش نبروتيجيو الارقام الهاتفيه ديال الناس كونتر لو سبام. هنايا معلومات اون ريزومي على المعلن، ومن بعد معلومات اخرى. هنايا هذا هو الشاهد، يعني هنا انشئ بواسطه عادل نوع العارض مجرد عارض. يعني هنا تعطيني واش بائع بالجمله، بائع بالتقسيط، مجرد عارض، مثلا الفور بروفيسيونيل الى اخره الى اخره. الا دخلت مثلا عند السيد عادل هذا حط لانونس ديالو عندنا ومسجل عندنا، دونك فاش ندخل لافيش ديالو عطيني هنا ممكن يعطيني التصويره ديالو بيان سور الا كان حاطها، لا الاسم الكامل ديالو الا كان حاطو. انا حاط عادل، وصف عن المعلن هنا كتب الوصف عني، يعني ممكن هنا يكون حاط واحد الديسكريبسيون عليه بمعنى بانه الا كان مثلا بائع بالتقسيط وكذا ولا بائع بالجمله يقدر يكتبها هنايا مثلا في ان تكست، وهنا تتكون ديفيني في هذا لو شوا هذا نوع العارض مجرد عارض او لا. هنايا بوتون عندي امكانيه باش نتصلوا بهذا العريض. بون هذه سي اترادوير، دونك ممكن لكن كاين على البوتون نتصلوا بهذا العريض بطبيعه الحال لكننا مسجلين. عندي امكانيه باش نتكلم انا وياه، رسلت له رساله يجاوبني اترافير لو سيت انترنت. هنايا لتحت عاطيني لانونس ديالو، الا كان حاط انونس في لو كاد ديالو هو حاط انونس وحده، هو بدلنا انونس وحده. الا كان حاط بليزيور انونس يعني بزاف ديال الاعلانات، مثلا تيبيع الكالوبسي، تيبيع الكناري، تيبيع هذا تيبيع هذا، تيكونوا محطوطين كلهم هنايا لتحت انونس مورا انونس. وبالتالي اي واحد مثلا خصوصا مثلا شي حد يتصل بك من شي مدينه اخرى تيكون بعيد وتيقول لك مثلا اعطيني نشوف سلعتك الى اخره، بدل ما تصيفط ليه مثلا كاع السلعه كاملها تبغي تصيفط عليه بطريقه او باخرى، تقدر تصيفط ليه هاد لافيش ديالك وفيها كاع السلعه اللي حاط هنايا. بالنسبه لهذا العارض راح دير انونس وحده، داكشي باش تتبان لنا حنايا انونس وحده. يعني في الاخير يعني تنقول لازمنا كاملين نتعاونوا باش ننجحوا هذا الموقع الالكتروني. وهذا الموقع الالكتروني الا نجح هو غادي ننجحوا كاملين. الى نجح هذا الموقع الالكتروني بطبيعه الحال غادي نتحفزوا باش نمشيو بعيد فيه، يعني غادي نصحوا فيه بزاف ديال المسائل، غادي نحطوا فيه بزاف ديال لي زوبسيون اللي غادي يخدمونا كاملين. كيفاش غادي ينجح هذا الموقع الالكتروني؟ هذا الموقع الالكتروني غادي ينجح فقط يعني الا دخلتوا تسجلتوا وحطيتوا الاعلانات ديالكم. يعني غادي تولي وقت ما شي حد عنده شي اعلان بيبيع بغى يشري هذا، خصو ضروري يدوز من الموقع الالكتروني ديالنا، يعني خصو يحط لانونس ديالو في الموقع الالكتروني ديالنا باش ممكن مثلا الناس يتواصلوا به، وبالتالي غادي يولي اون سونطرال دو دوني، يعني بتولي كما قلنا قبل عنوان ديال هاد المولوعين بهذه الهوايه. واخيرا يعني اذا كان عندكم اي اقتراح او تساؤل ممكن مثلا تمشيو للموقع الالكتروني ديالنا وتنزلوا لتحت كاع مثلا، وغادي تلقاو اتصل بنا، تكليكيو عليها، تعمروا هذا الفورمولير فيه الرساله ديالكم، تشرحوا مثلا شنو هو الاقتراح او التساؤل او الاضافه او لا، ومن بعد ملي تتعمروه تصيفطوا لنا رساله اون كليكون سور هذا لو بوطون ارسال البريد الالكتروني، غادي تطيح عندنا الرساله وغادي نجاوبكم، غادي نحاولوا نجاوبكم في اقرب الاجال. تنقول في اقرب الاجال لانه راه ديجا من دابا يعني وتوصلونا بزاف ديال الرسائل وتنحاولوا نجاوبوا الجميع. وتنتمنى يعني يكون هذا الموقع عند حسن انتظاركم، وتنتمنى يعني يسهل علينا يعني البيع والشراء في هذا الميدان، ويهنينا من هذه المشاكل ديال اللي كاينين يعني اللي تتخبط فيها هذا الميدان. والسلام عليكم ورحمة الله